Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل متعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc, comme vous voyez sur vos écrans, nous sommes arrivés à la page 59. L'exercice numéro 13. On va écrire ces produits sous forme d'une seule puissance. إذن قبل ما نجاوب تنقرا الأسئلة مزيان وتنعرف شنو هو المطلوب مني. إذن عندنا هنا واحد الأعداد مضروبة في بعضياتها وفيها لي بويسونس. إذن بنحولها إلى بويسونس وحدة. إذن غادي تشوفوا كيفاش غادي نجاوبوا. حاولوا نتوما تجاوبوا على هذا التمرين، سكرينيو الصوره ولا جاوبوا في الكتاب ديالكم، ثم بعد ذلك ستنظرون كيف سنجيب. اذا بغيت تكتبوا نتوما جيكري، بغيت تكتب ليكزيرسيس الرقم ديالو، تكتب جيكري لي ريزولتا سو فورم ديال سول بويسونس، وبغيت تكتب عندنا لاحظوا عندنا 5 على بويسونس 3 multiplié par 5 à la puissance 2 ولا 5 exposant 3 multiplié par 5 exposant 2. إذا اش تنعرفوا بان عندهم لا ميم باز. إذا تنكتبوا لا ميم باز، فهمتي؟ لو ريزولتا تكون ميم باز، ولكن عندهم ليكسبوزون لا سوم دي دو زيكسبوزون، يعني المجموع ديال داك الأس بيتجمع. إذا 5 على بويسونس 3 multiplié par 5 على بويسونس 2 تعطينا 5 على بويسونس 3 بلس 2، وتنعرفوا 3 زائد 2 هي 5 تعطينا دونك تعطينا 5 أس 5 5 إكسبوزون 5. ننتقلوا لبي. بي عندنا 3 على بويسونس 4 multiplié par 3 على بويسونس موان 2، واخا هذا فيه ناقص غادي نجمعوه مع هذاك. إذا تعطينا عندهم الميم باز، عندهم لا ميم باز، عندهم الرقم التحتاني بحال تنسموها لا باز 3 وهذا فيه 3. إذا نكتبوا 3 وتنجمعوا هذا مع هذا. إذا تنعرفوا بأن 4 زائد ناقص 2 هي 4 ناقص 2. إذا تعطينا 3 إكسبوزون 4 موان 2 و 4 موان 2 هي 2. إذا تعطينا الريزولتا هو 3 إكسبوزون 2. ننتقلوا العملية سي. عندنا 7 إكسبوزون 5 ولا 7 على بويسونس 5 ملتيبلي باغ 7. هاد 7 راه إكسبوزون 1 واخا ما مكتوباش. إذا إلا بغينا نفكوا هاد مثلا 7 إكسبوزون 5 بغينا تنكتبوها 7 5 المرات، وهذه هي السادسة. إذا بيكون عندنا 7 إكسبوزون 6. إذا كيفاش درنا هاد الطريقة اللي تتعرفوا نتوما في القاعدة؟ 7 إكسبوزون 5 multiplié par 7 تعطينا 7 إكسبوزون 5 بلس 1 هنا 1. إذا كأن عندنا هنا بحال عندنا هنا رقم واحد واخا مكتوب راه معروف. إذا تعطينا 7 إكسبوزون 5 multiplié par 7 تعطينا 7 إكسبوزون 5 بلس 1 تعطينا 7 إكسبوزون 6 ولا 7 إكسبونونسيال 6. ننتقلوا للدي. الدي عندنا موان 4 إكسبوزون 3 ولا موان 4 إكسبونونسيال عفوا لا بويسونس 3 multiplié par موان 4 بويسونس دو 5. تنجمعوا هذا عندهم لا ميم باز، عندهم موان 4 بحال. إذا غادي نكتبوا موان 4 وتنديروا القواس لأنه كاين هذا السين موان باش ندخلوا لداخل، وتنجمعوا 3 مع 5 تعطينا 3 بلس 5 تعطينا 3 بلس 5 تعطينا 8. وننتقلوا الأو 2 على بويسونس موان 3 multiplié par 2 على بويسونس موان 4. إذا عندهم لاحظوا عندهم ميم باز، عندهم جوج فيه جوج. إذا بتكتب جوج وتتجمع هذه مع هذه تعطينا موان 3 بلس موان 4 هي موان 3 موان 4. ناقص 3 زائد ناقص 4 هي ناقص 3 ناقص 4 تعطينا ناقص 7. إذا غننتقلوا لإف تعطينا 6 بويسونس 4 6 على بويسونس 4 multiplié par 6 على بويسونس موان 7، وتنجمعوهم 4 موان 7 تعطينا 6 إكسبوزون 4 موان 7 ولا 6 بويسونس على بويسونس 4 موان 7. تنعرفوا 4 ناقص 7 هي ناقص 3. وهكذا نكونوا أجبنا عن التمرين الثالث عشر. وننتقلوا للتمرين 14. غادي نشوفوا التمرين 14 اش طلبوا منا. نفس الشيء عندنا عملية الضرب ديال لي بويسونس. هذا فيها 8 هذه فيها 8. إذا عندهم لا ميم باز، هذا فيها 8 وهذا فيه ناقص 7 كلهم. هذا فيه كسر اون فراكسيون 2 sur 3 فيهم كلهم. هذا فيه موان 5 sur 7 دي فراكسيون بحال. وهكذا سنجيب. إذا قبل ما تجاوب انت تكتب الرقم ديال التمرين وتكتب جيكري لو ريزولتا سو فورم دون سول بويسونس. ضروري تكتبها باش دير الفرق بينك وبين داك التلميذ اللي تيكتب فقط تيحسب وصافي. اذا انت راه تتبين بانك عرفتي شنو هو المطلوب منك.
تتكتب ا تتساوي 8 على بويسونس 2 ملتيبلي باغ 8 على بويسونس 3 ملتيبلي باغ 8 على بويسونس 5. اذا بحال تقول 8 اس 2 مضروبه في 8 اس 3 مضروبه في 8 اس 5. اذا عندهم لا ميم باز، هاد 8 تتكرر، اذا غادي نديرو 8 وتنجمعوا 2 زائد 3 زائد 5. الا بغيتي تفككها انت مثلا بغيتي ديرها بطريقه اللي كنتي عاوتاني قديمه، تدير 8 جوج المرات يعني 8 في 8، وهذه 3 المرات وهذه 5 المرات، وتكون المجموع ديالهم هو 10. داكشي علاش غنكتبو مباشره 8 اكسبوزون 2 بلس 3 بلس 5 تعطينا 8 اكسبوزون 10. وننتقلوا ل بي. عندنا موان 7 اكسبوزون موان 4 multiplié par moins 7 exposant 2 multiplié par moins 7 exposant moins 3. اذا تطيحوا فيهم moins 7 moins 7 moins 7. اذا غادي نكتبوها هي الاولانيه وتنديروها داخل الاقواس، لانها داروا داخل الاقواس باش ندخلوا هذا الرمز ناقص. ثم تنجمعوا ناقص 4 زائد 2 ناقص 3، داكشي كتبنا هنا moins 4 بلس 2 moins 3. وتنجمعوا ناقص 4 ناقص 3 هي ناقص 7 وزائد 2 تعطينا ناقص 5. وهكذا نكون جبنا عن بي. ننتقلوا للسي. عندنا اون فراكسيون، هذه المره عندنا كسر ودايرينه بين الاقواس، كذلك حتى حنا نديروه بين الاقواس. عندنا 2 sur 3 puissance 3 multiplié par 2 sur 3 puissance 2 multiplié par 2 sur 3 à la puissance 7. اذا عندهم لا ميم باز، اذا غادي نكتبوا 2 sur 3 وتنديروا بين قوسين. علاش درنا بين قوسين واخا ما كاينش الرمز؟ لان باش نجمعوا الكسر، يعني لو نيميراتور والدينوميناتور كلهم تنديروا لا بويسونس وتنجمعوا هاد لي بويسونس 3 بلس 2 بلس 7 تتولي 3 بلس 2 بلس 7 تعطينا 12. وهكذا نكون جبنا عن السي. الا ما فهمتوا شي حاجه كتبوها لي في التعليق، ما فهمناش هذا السؤال وغادي نحاول نوضح لكم بطريقه اخرى. اذا عندنا كذلك هنا اون فراكسيون، هذه كانت بوزيتيف، هذه فراكسيون بوزيتيف وهذه نيجاتيف. اذا عندنا موان 5 sur 7 moins 5 sur 7 exposant 2 ou à la puissance 2 multiplié par moins 5 sur 7 exposant 3 multiplié par moins 5 sur 7. هذه راه رقم واحد فيها رقم واحد، اذا مره واحده. اذا غادي نكتبوا عندهم لا ميم باز هي moins 5 sur 7، هي درنا بين قوسين وتنديروا 2 بلس 3 بلس 1 2 زائد 3 زائد 1. هذا واحد جزنا من هذه لان كاينه مره واحده، وتنجمعهم تعطينا moins 5 sur 7 à la puissance 6. وهكذا نكون جبنا عن التمرين 14. ننتقلوا للتمرين 15 غادي نشوفوا شنو هو المطلوب منا كذلك. اذا عندنا هنا كان هنا دي برودوي وهنا عندنا دي ديفيزيون. عندنا كان هنا في التمرين 13 والتمرين 14 كان عندنا في عمليه الضرب، هنا عمليه القسمه. وغادي نشوفوا قال لك تيشوفك واش عرفتي ولا ما عرفتيش كيفاش تجاوب. اذا غادي نحاولوا حنا نجاوبوا بطريقه بسيطه جدا. بتكتب نتا كذلك ديك العباره جي كري لو ريزولتا ولا لي ريزولتا سو فورم دون سول بويسونس. اذا بيكتبها تكون عباره واضحه. اذا بتجاوب بهذه الطريقه. اذا بيكتب ا تساوي 7 على بويسونس 3 sur 7 على بويسونس 2، ولا تنقول 7 اكسبوزون 3 ديفيزي بار 7 اكسبوزون 2 وتعطينا 7 على بويسونس 3 وموان 2. هادي راه درنا واحد العمليه. اذا لاحظوا هنا 7 على بويسونس 3 شنو هي 7 مضروبه في نفسها 3 مرات، 7 مضروبه في 7 مضروبه في 7. اذا كذلك هنا 7 مضروبه جوج مرات. اذا وتنختزلوا بهم تبقى لنا 7 وحده. الا كانت هذه 3 المرات في الفوق هذه جوج المرات غادي نختزلوا بجوج بيبقى لنا وحده. داكشي تنديروا عمليه بسيطه، تنكتبوا 7 اكسبوزون 3 على 3 تنقصوا من هذوك الجوج، يعني هذيك اللي تنختزلوا بهم يعني جوج المرات تنختزلوا بهم وتتبقى لنا 7 اكسبوزون 3 موان 2 وتتبقى لنا 3 موان 2 هي 1 وتتولي 7 اكسبوزون 1 هي 7. 7 أس 1 هي 7. هاد 7 راه سواء كتبنا فيها الأس ولا ما كتبناش راه بحال بحال. إذا ننتقلوا لبي. بي عندنا 4 اكسبوزون 6 ولا 4 على بويسونس 6 ديفيزي بار 4 على بويسونس 9. إذا تلاحظوا هنا عندنا الفوقاني أصغر من التحتاني ماشي مشكل، تنديروا عملية الطرح بيناتهم. هذاك اللي الفوقاني دائما تنقصوا من داك اللي لتحت. إذا تعطينا 4 على بويسونس 6 موان 9 هي 4 على بويسونس موان 3. وهكذا نكون أجبنا على التمرين. إلا ما فهمتوش هذه العملية نشرحها بطريقة أخرى. تنكتبوا هاد 4 مضروبة في نفسها 6 المرات و4 في التحت مضروبة في نفسها 9 المرات. هادوك 6 الفوقانيين تنختزلوهم تيبقى لنا لتحت 3. داكشي علاش طلعنا هاد موان 3 الفوق. إذا ننتقلوا للسي. عندنا سي 2 على بويسونس 5 ديفيزي بار 2 على بويسونس 3. إذا شنو هي كاين عندنا 5 المرات وهنا 3 المرات
ولا تنكتبوا مباشره عندهم الميم اكسبوزو، هي ميم باز، عندهم منها ميم باز تنكتب هي جوج، وتنديروا 5 ناقص 3 حيت هذه في الفوق وهذه في التحت، تنديروا ناقص 3 وتعطينا جوج. 5 ناقص 3 هي جوج. وننتقلوا للدي. الدي عندنا 3 exposant 4 ولا 3 à la puissance 4 divisé par 3 تعطينا 3 à la puissance 4 sur 3 à la puissance 1. درنا هاد 3 حولنا ل 3 à la puissance 1 هي باش نبين لكم ما هي راه معروفه بان الا كانت 3 بوحدها ما فيها تا exposant راه هي واحد. اذا تنديروا هاد 4 ناقص 1 تنديروا 3 exposant 4 moins 1 وهي 3 أس 3. الا ما فهمتيهاش هذه 3 exposant 4 هي 3 مضروبه في نفسها 4 المرات، وعندنا 3 في التحت تنختزلوا ب 3 مرات تتبقى لنا 3. عفوا هنا ماشي 3 اكسبوزون 3 هنا هي 3 حيت درنا 4 ناقص تكتب هنا رقم 1 وهنا تكتب 3. اذا انتقلوا للعمليه باش ودائما نراجعوا الاوراق عفوا دائما نراجعوا الورقه ديالكم، راجعوا دائما الورقه ديالكم لانه احيانا الانسان تيخطا. بحال هنا كتبت لنا 4 ناقص 1 وكتبت 3 4 ناقص هاي صحيح عفوا 4 انا اللي خطات. اذا 4 ناقص 1 هي 3 وبغيت تكتبوا هنا 3 على بويسونس 3 صحيح كيف كانت في الاول عفوا. اذا ننتقلوا لهنا موان، دائما نرجع الورقه ديالي عندها موان 10 سيغ موان 10 على بويسونس 4. اذا هاد موان 10 تنديروها بين قوسين تنديروا اكسبوزون 1 وهنا موان 10 على اكسبوزون 4 موان 10 على بويسونس 1 موان 10 على بويسونس 4 تنطلعوا هاد 4 الفوق ولا تنختزلوها تعطينا موان 10 على بويسونس 1 موان 4 حيت 1 كاينه فوق تكون موجبه وهذيك التحتانيه بالطبع تولي ناقص وتعطينا موان 10 اكسبوزون موان 3. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين الخامس عشر. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.